الدعوة راهي مغيمه يا محاينك. Il faut نفوتوا على المغرب باش ن éviter و المشاكل. يا جماعة راه عندنا مشكل في الجو ولازمنا نفوتوا على المغرب عاد نوصلوا لفرنسا. المغرب لا، المغرب لا، نموت وما نفوتش فوق المغرب. وبعدما أمضى عبد العزيز بوتفليقة سيمانة من العلاج في فرنسا، عاد ليقضي فترة انهاقته في قصر المرداية. سعادة الرئيس، سعادة الرئيس، واش بيك واش بيك؟ قفزتني، راه خيرك واصل حتى للمغرب. يا قلت لكم بلعوا الحدود، والحدود راهي مبلعة سعادة الرئيس، بصح فمك هو اللي راه محلول. يا روح اعطيني اتساع وما تعاودش تجبد لي داك السمية على فمك. زعما المغرب كتخلعني كتزعزعني، حشومة عليك. سعادة الرئيس يا قلنا لك خلي فمك مبلع. على بالكم باللي على بالكم باللي الجزائر عندها أكبر احتياطي تاع الغاز في العالم. على بالنا سعادة الرئيس. إيوا خاصنا نفكروا في الشعب تاعنا، ولازمنا نفرقوا عليه الغاز باش الشعب يصوت علينا. الشعب كله عنده الغاز سعادة الرئيس. وفين عندهم هذا الغاز؟ كاين اللي طالع له المخه وكاين اللي نازل له المصارنه. انا كون صعبتني يا سعادة الرئيس نديروا مشروع ونستثمروا في الغاز، نفوتوا الغاز من شرق الارض الى مغربها. مغربها، مغربها لا، مغربها لا، مغربها لا. واش بغيتو تقتلوني؟ نفوتوا الغاز من شرق الارض الى جزائرها وبركة. عبد العزيز بوتفليقة رئيس الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية. باباك هو أحمد بوتفليقة، يماك هي المنصورية غزلاوي، خلقتي في وجدة بالمغرب. لا، أعوذ بالله. كيفاش لا؟ ما عندك أي علاقة بوجدة في المغرب. راني نقول لك لا لا.